الحمد لله، داكشي كلشي داز مزيان. الدراري تعاونوا معايا كامل، الركاب. ان شاء الله يكون خير، ان شاء الله الذهب انا شايف. تتويج البطل صاحب السمو الملكي ولي العهد الأمير الجليل مولاي الحسن يسلم الميدالية الذهبية لبدر زرزع، سعيد جدا بهذا التتويج. حلم كان يراود هذا البطل منذ سنوات وقد تحقق هذا اليوم. أخرى. نعم، كان صغير السن وكنا نلتقي معها. الآن حتى على مستوى اللون ديال الفرس ديالو اللي كيركب عليه. ماشي غير فرس ولا لباس ولا الهدة. بحال حتى كعموش كان اللون الابيض. صحيح. الان انا غادي نشوفوا واحد مقدم بمواصفات مقدم كبير جدا، هو بدر زريزع، بدر زريزع عن مديونه، جهة الدار البيضاء السطات، جمعية النهضة الفروسية التقليديه. تابعوا كيف هناك تجاوب ديال الجمهور مع هذه الصربه. بدر زريزة 15 سنة، يعشق تبوريضة. نفس الشيء بالنسبة للأسرة ديالته والوالد ديالو اللي اهتم به وعطاه مكان وفضاء لممارسة هذا النوع الرياضي الثقافي التراثي. بدر زريزة. زريزع بدر عنده شخصية ديال مقدم. زريزع المقدم اللي شجاع، اللي كنقولوا شجاع. هذه عامين ولا 3 سنين هو كيشارك، وهو باه ما سبقلوش، كيشارك وما كيتقصى. قدم ميلود معروف، مقدم كبير، وهو لانه كيف كنشوفوه مقدم يتساهل الذهبية، ومقدم كيفرج، ومقدم عنده الصفة ديال المقدمين الكبار. الله يسهل عليه ويجيب له التيسير. نعم، بالنسبة للمقدم دار مسبق الآن اللي بدر زريزع، الآن غرابو هو الأفضل. الآن القادم هو بدر زريزع، عليه أن يكون أفضل. وما نساوش كنذكر بأن التنقيط مضاعف هذا اليوم، وكل أجواء الاحتفالية وأيضا جودة التنظيم بمواصفات عالمية كيشهد هذا المحرق وهذا الفضاء اللي أصبح الآن نقول أن معلمة رياضية في تبوريضة بامتياز على الصعيد الوطني. مقبولة. رد عليه، قرصة مقبولة، قرصة مزيانة، فيها الخيل الجارية، فيها كل شيء. مقدم زريزع بدر مقدم شجاع، تبارك الله عليه. الشكل ديالو هو اللي كتبغي تقدم، كتبغي بحال هذا النوع ديال هذا الشاب هذا بطل. نعم، أنا في الحديث مع الوالد ديالو المقدم السابق ميلود أنه واش كمل الدراسة ديالته، قال لي ما كملش الدراسة ديالته، ولكن الدراسة ديالته الآن هي كتجمعو بالتبوريضة واستمر في هذا المجال، عطاه كل الفرص باش يكون هذا المقدم ناجح. حتى بالنسبة للفرصة اللي كيقراو اللي معاه، أنه كاينين من بن سليمان، كاين من مديون، وجا تبارك الله راه فايت عنده الميدالية الذهبية وعنده ميدالية نحاسية أو فضية. بدر عنده ميدالية برونزيه وذهبيه. لا، فضية. فضية. كيبحث عن الذهب. محبوب كل البارديه وايضا الجمهور. اذا صربت بدر الزريزه. قرصة ممتازة هذه قرصة. شوف كيفاش كيتجاوب مع القرصه ديالته سي بدر. نعم، بان بانه بان مقدم عنده كفاءة. إذا الفرجة تصنع الآن، الفرجة من تقديم الصربات الشابة تبدع وتظهر إمكانياتها وتؤكد أنها عنوانا بارزا لتميز التبوريضة المغربية على الصعيد الوطني والعالمي. زريزع بدر كسب حتى الجمهور بالثقة ديالته، بالتبوير ديالته. هذه القرصة ما شاء الله، قرصة سخونة ضربها، قرصة عندها واحد الطابع ديال التبوريضة. أثرت فيك نصيب بدر. دائما لا وجود للمنطق في البارود. كما بغات تكون القرصه غيكون هو الفائز. الله ما بغيناش كولدي، ولكن غادي يبقى شوش كيسخب مسكين. ما بغيناش له، ولكن تيكو باقي عنده الحظوظ ديالو باش يكون فائز. نعم، الطلقة الثالثة لغرابو وأيضا كان ما غوش فيها. حضور جميل جدا، وهي سربت بدر زريزة بطريقتها الخاصة تحيي الجمهور، وبدر زريزة في أوج سعادته. أجواء حميمية بين هذه عناصر سربة بدر زريزة. كما قال السي جلالي أنه كاين ناس ديال عين عتيق، الصخيرات، بن سليمان، الدار البيضاء، مديونة، وكما هي صور جميلة لهذه السربة وهم سعداء بتحقيق تتويج البطل صاحب السمو الملكي ولي العهد الأمير الجليل مولاي الحسن يسلم الميدالية الذهبية لبدر زرزع. سعيد جدا بهذا التتويج، حلم كان يراود هذا البطل منذ سنوات وقد تحقق هذا اليوم.